لا تذبينا بورطه يا هيله. روحي روحي. اوف مساحاي، هليل ماخذ بروحي مساحاي. العشق مات الصبح يمتى مساحاي، صرت قاع وصفر ربعي مساحاي، وطعن ذاك اللي ببالك مر علي. ابن جراح، عمك ديوان راح يجي ويا مرته ويا الشهود. انا وديت عليهم حتى ارد افتهم السالفة شنها ونحكم بيناتهم. تمام بوي. يما جراح، ترى انت هم غلطان، مهما يكون دول زلام الشيخ، وانت تدري ام الحمام من زمن الانجليز مقسمة وصارت بها عده شيوخ، وهي لو باقية على شيخ واحد يعرف شلون يدير المنطقة. وبعدين لا تنسى ذولا صوبنا، إي لازم نحترمهم يا وليدي. كان احترموا الديوان من طقوه بقاعهم. شو احكي؟ وين اطب وجهي؟ المن اروح؟ اخ اخ نتلت عشان مع الجرس ادق الباب افضها. قوم بوي شوف الباب. صار بويا صار. ياهو ياهو هذا. ها خير، شو تريد؟ شنو؟ منو؟ انت منو؟ شو تريد؟ لا لا بس شفتك هيك بعد حتى حكي ما اعرف احكي. ها ابوك هنا؟ اي موجود، شو تريد؟ اقدر اشوفه واحكي وياه؟ اي تفضل تفضل. فوت، شبيك؟ لا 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 صيح علي، لا صيح علي، لا لا صيح. يلا يلا. يا الله. اهلا وسهلا. يا الله. هلا بشبوط. هلا. يا اهلا وسهلا ومرحبا. شلونك؟ شلون صحتك؟ هلا شلون بيك. عافيتك؟ هلا. الله يحفظك. هلا ومرحبا، استريح استريح. الله يحفظك عمي. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير والعافية. الله بالخير. شلونك؟ الله يحفظك وحقك. بسك من وحقك. هاي. شو احكي؟ قوم بوي خلي يجيب لنا قهوة وخلي يسوي لنا شاي. لا لا لا، مو هسه شربت قهوة دعتك، هسه شربت، بس انا جايك بشغيله. اللي اقدر عليها عمر. ها؟ تقدر لها وكفو منك، انت ما تقدر لها وداعتك تقدر لها، انت ما تقدر لها، ابو جراح ما يقدر لها، صدق كذب تقدر لها ونص. قول شنو هي؟ عمي جبارة وعمي مزهر دزوني عليك ويردون منك. انا من يوم امس دزوني عليك. غير يقول لي شنو هي؟ عمي.